ولادنا يقتلوا فيهم في الحبس ويحرقوا. مدير الحبس امس خويا خرج واحد من ال centre، 3 4 و5 و6. طلبنا، بعث لي، طلبنا، قال لنا، قال يا سهام اختي، من الخميس اللي فات يعطوا فينا مدير الحبس واللي معاه يعطي فينا في الماء والسكر، يقولوا هام المرابيط اللي عندهم احكام خايبة هي اللي مشدتهم، مش مخليتهم يخرجوا. راهم يكذبوا، راهم مش صحيح، راهم هم حبس قفصه، حبس قفصه، حبس قفصه في العقاله. خويا مريض بالاعصاب من الخميس اللي فات، خويا كي ما يشربش دواء ما يرقدش. من الخميس اللي فات نحوا لهم السرة ونحوا لهم الجراري ونحوا لهم الزواور، راقدين على الوطا، ما خلوناش نزوروهم. عندنا زيارة نهار الخميس ما خلوناش. معز بحري واللي معاه الكل، قاضي اللي معاه كلهم، كلهم كلهم، انا كلهم 3 و4 و5 5 و6 و7. ولدي جاية من حمام سوسه، انا جيت من حمام سوسة، ولدي مربوط في قفصه، جاية من حمام سوسة. جانا خبر يقعوا في الحيوط في حبس قفصه، يضربوا فيهم بالغاز، يضربوا فيهم بالغاز. انا مريض بكراشي، ما تخرجيني. ايوه، السجون يثقبوا الجدران ويضربوا المساجين بالغاز وما يعطوهمش الصورات. قال راهم قتلونا، خرج قال يا مخاليط اجروا، اجروا لاولادكم، اجروا لاولادكم، راهم قتلونا بالغاز، راهم قتلونا بالشر. والرؤساء امس رئيس مشيت على ملف خويا سي الهادي اللي يخدم، قال لي ماهوش موجود. كي وليت نعيط جابوه من داره باش صحنا الملفات. رؤساء ما تكش قاعدة تخدم. سليم يقول لك، سليم يقول لك قفصه.